يا سيدي يا رسول الله، ادعو الله لنا ولإخواننا وأخواتنا ولأهلنا ولأحبابنا. اللهم شفعه فينا، اللهم عطف قلب نبيك علينا وعلى كل من معنا في مواقعنا، وعلى إخواننا وأخواتنا وعلى أهلنا وأحبابنا. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا أبا بكر رضي الله عنك، السلام عليك يا عمر رضي الله عنك وأرضاك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. جميلا أكحالا من غير كحل أدعى جنة